تفتح السروال تاع قطيفة صورت. هذه تاع قطيفة تخلص، بقاو حبه جبتهم. شوف ترى الداخل واش كاين، كاين قيله واحد فيستا واحد اخر، موديل اخر، فيستا موديل اخر. اجبد شوية دقيقة برك. روح اصبر نشوف جبت لي موديل اخر عبد العزيز. ها زادوا مخلطين. روح هذه فيستا جبدها لي ثاني معاها. هذه السومه هذه ديرها 40000 هذه. كان غير حبات برك كاش بزاف. وهذه 60 تاع الخطرة اللي فاتت. السروال هذاك وصلت 58 كان يبيع فيه en gros، دير له 40 فصابر. اصبر يطلع عندنا ال live برك. افتح الكرات نتاع السباديك، افتح لي les couleurs، افتح لي les couleurs، les modèles شيخ. les pointures من 39 44. جبنا لكم سبادري تاع رجال خريده زينة، السومه تاعو باطل بلاش. سبادري تاع 250 رايحين نديروا له رحيه، شريناه solde رايحين نبيعو solde، كاينه واحد 100 قطعه الله يبارك. السومه تاعو طاقي ونا رجالتكم خاوتكم الدراري الكبار جوارينكم، ديروا لنا ال partage، ديروا لنا ال partage. سبادري affaire و bonne affaire. جبنا لكم خريده زينة، زاد هذا هو اللي حقتنا خريده زينة، خريده زينة. كثروا لنا ال partage. هذا غير خلي لي حبيبه، حبيبه من هذيك بنروحوا به تونس. هذه couleur عجبتني، هذه couleur هذيك زينة زينة. ليل الله محمد رسول الله. السلام عليكم، السلام عليكم، وان شاء الله تكونوا لاباس. وكثروا لنا ال partage جماعة، بارك الله فيكم. كثروا لنا ال partage، طلعوا لنا ال live يطلع كيما قبيل. كثروا لنا ال partage و les commentaires بيطلع ال live. خلينا نعطيكم l'affaire تاع اللي لحقت دوكا، راهي affaire و bonne affaire، راهي affaire و bonne affaire. خريده زينة كالعادة، كل ساعة خريده بربي ان شاء الله، ماناش حابسين عليها طول، كل ساعة خريده زينة. كثروا لنا ال partage جماعة. سبادري الله يبارك مخدوم تاع importation، يبيعوا فيه ب 250 وب 270، رايحين نديروا له رحيه. شوفوا la finition تاعو كي داير الله يبارك، orthopédique و orthopédique. ها la semelle تاعو الله يبارك ما شاء الله. روعه. les couleurs، في couleur هكذا، في couleur يلبس من 39 ل 44. السومه تاعو راح نديروا لكم رحيه فيه، كاينه واحد 100 قطعه. افتح في هذيك اخر. المهم les couleurs فيها les couleurs، شوفوا معايا مليح الله يبارك. سبادري ما شاء الله. يا اصبر ما كانش ال live وماشي يطلع. 69 يوم 69. اصبر اصبر اصبر، راهو قاعدين يطلعوا في 75 77. بارطاجيو لنا ال live، خلينا نعطيكم السومه وخليونا نعطيكم واش كاين. افتح لي هذه من نشوف، شوفي ترى واش كاين من ثم. هذا normalement سروال تاع قطيفة، هذا سروال تاع قطيفة. سروال تاع قطيفة الله يبارك ما شاء الله، و doublé وكلش تاع برد. سروال تاع قطيفة تاع ولاد، شوفوا كي داير الله يبارك، مخدوم من فوق بلاستيك، مخدوم من فوق بلاستيك، مش ال ceinture ولا الله يبارك كما نقولوا، راه يلبس الله يبارك من la taille تاعو ما شاء الله. سروال ما شاء الله، السومه تاعو هذا مولاه راهو soldé soldيتو 40000. هذا مكان سروال تاع قطيفة la marque، حاجة مليحة، جاي تاع مخدوم في كوريا داخل على اوروبا. السومه تاعو 70 40000 40000. كثروا لنا ال partage جماعة. les couleurs، فيه les couleurs كامل شابين. سبادريه يلبس من 39 ل 44. كاين لابيض، كاين فيه الالوان، فيه الالوان، فيه الله يبارك، فيه les motifs بزاف. السومه تاعو جماعة راح نديروا له 130 زوج 250، واحد ب 130 زوج ب 250 الف. واحد ب 130 زوج ب 250، يبيعوا فيه الواحد ب 250 الف في اي magasin، في اي magasin هنا في مدينة العلمه ولا في بلاصة اخرى يبيعوا فيه ب 250 الف. السومه تاعو رايحين نديروا لكم 130 وزوج ب 250. بارك الله فيكم، كثروا لنا ال partage، خلينا نكملوا لكم واش كاين affaire ولا غير affaire اليوم الله يبارك. فيزو ثاني قطن، هذا فيزو تاع بنات قطن، راح ندير له زوج ب 25. في les couleurs بزاف، فيه الالوان. ستير ستير قدر الله ما شاء الله. مالي pare-chocs برك منع، pare-chocs pare-chocs. لا اله الا الله، ربي باقي السيرة ان شاء الله. فيزو تاع بنات، فيزو تاع بنات، les couleurs كيما راكم تشوفوا في les couleurs تاعو. السومه تاعو رايحين نديروا له الواحد ب 15000 واللي يدي زوج ب 25000، زوج فيه زواج كيما هكذا ب 25. ها فيزو الله يبارك تاع قطن ما شاء الله او coton. زيد عندنا السروال هذا يلبس الله يبارك من 4 سنين حتى لواحد 10 سنين حتى ل 12 سنة. السروال هذا هاو كي داير الله يبارك، شوفوا الله يبارك، هاو السروال الله يبارك كيف داير. اصبروا تشوفوا هكذا. السروال ثاني راهو solde باطل بلاش. تاع شتا سروال خشين تاع شتا هذا تاع بنوتات، يلبس من 4 سنين ل 12 سنة هكذاك. السومه تاعو 40000، 40000. خلي الشعب يلبس على روحه. هذا 40، وعندنا هذا منا زوج 25، وعندنا هذا منا 40000 تاع قطيف، هذا 40000. وعندنا gilet هذه، جبنا لكم gilet ثاني ما شاء الله تاع اولاد، جات فيها كامل couleur. هذا gilet تاع اولاد، راكم تشوفوا فيها، الله يبارك فيها مخدومه. السومه تاعها درنا لها 15000، 15000، الله يبارك، متوفرة منها الله يبارك قريب واحد 700 حبه. السومه تاعها درنا لها 15000، 15000. gilet الله يبارك تاع اولاد ما شاء الله، السومه تاعها 15000، 15000. ونتحدى اي واحد هنا في مدينة العلمه يجيب السلعة هذه ويعطيكم السومه هذه، يعني ما تلقاو لا السلعة لا السومه. زيد نعطيك الكونغولي هذاك من ثم عبد ما كانش بزاف، هذا دير له 35000، هذا يلبس كبار. كونغولي هذا تاع بنات، شوفوا الله يبارك، tissu تاعو coton، يعني جبتوا لي غير الحبة المليح، معليش. كونغولي تاع بنات coton في القطن، يلبس cadet، يلبس 18 سنه، 20 سنه، كيما نقولوا 16 سنة كفور. السومه تاعو درنا له قداه؟ 35، 35. خلي الزوالي يلبسوا على رواحهم، دعوه الخير برك، هذا ما كان، ما نحوسوا له على الفايدة لا والو. زيدني تشوف من ثم هذيك كيف يقولوا لها ال veste، هذيك فيستا تاع بنات، شوفوا الله يبارك كي دايره. الكمية راهي ما كاينش منها بزاف. هذه فيستا تاع بنوتات، السومه تاعها درنا لها 40000، 40، السومه تاعها درنا لها 40. Les commentaires وينهم؟ les commentaires ما كانش، قاعدين تكومونتيو غير ب les emojis. واش راكم هذا؟ يا الهي، ماذا يحدث؟ ماذا يحدث للمتتبعين؟ ماذا يحدث؟ قاعدين غير يكومونتيو ب les emojis فقط، والو والو. هذه فيستا ما يعرفوها، جبنا خطفات وخلاص. هذه لقينا منها حبات، رانا زدنا وفرنا لكم فيستا اللي بعناها ب 60000. الفيستا تاع البنات ال noir ال cadet، هذه تلبس cadet فيستا. سكر لي تشوف عندي دقيقة هكذا الاخر. وينهم les commentaires؟ les commentaires غير ب les emojis برك. واش بيكم؟ واش بيكم؟ ماذا يحدث لكم؟ واش كاين مور الكماين يا اخي؟ ما درت لكم والو انا، سبحان الله، راني نجيب لكم غير في اللوز برك و l'affaire. فيستا هاي بعنا الخطري في 60، جبنا الله يبارك منها خير كبير وخلاص. تلبس cadet fort ثاني هذه. 40 كاين إيه. هذه 60 الف مدام، هذه 60. زيد نعطي تشوف الفيزو الخشين هذاك تاع 20000. خالي خالي، اعطيني تشوف ال marron هذاك، فيزو ال marron الخشين. هي هاتي الخشين، هات هذا، هاتي البالا كي compliqué هذا السمش لنا. وعندنا الفيزو هذا في الخشينه، في الخشين فيزو تاع بنات درنا له 20000 في الخشين تاع شتا، ما كاينش منه بزاف يا قيلا، ما كاينش، كاين في 60 و 70 حبه. ها المهم الفيزو هذا جاي في ال marron كامل، ها la couleur تاعو درنا له 20000. هذا في الخشين، فيزو في الخشين، يعني سومه تاع تقاشر، سومه ما تلقاوها في حتى مكان. بارك الله فيكم، يعطيك الصحة كسيد الزوالي، يا ربي يحفظكم إن شاء الله. الله يبارك فيك أختي كريمة، ربي يبارك. حتى رانا هنا، رانا هنا، نتوما راكم هنا و les commentaires ما كانش، راهم غايبين للأسف، للأسف les commentaires راهم غايبين. قداه؟ سبعة. سبعة، إيه تلبس، إيه كاينة تلبس 7 سنين. السروال اختي solde هذاك 40000. هاو السروال، اصبروا هنا في الظل خير، كانت السمش على بالي ما تبان لكم السلعه. المهم السروال هذا راهو affaire، السومه تاعو كاين مولاي يبيع فيه 68 الف جمله، درنا له 40000، 40. هاو كيف يجي الله يبارك. ولا نقول لك صابره، لا اله الا الله محمد رسول الله، ما 35000. هاو كيف مداير سروال الله يبارك ما شاء الله تاع برد، هاو tissu تاعو كيف خشين، مخدوم خدمة روعه الله يبارك، يلبس من 4 سنين حتى ل 12 سنه. voilà باطر بلاش. كثروا لنا ال partage جماعه. السلعة والسومه bien sûr، السلعة والسومه اللي ما تلقاوها في حتى مكان، يعني هذه السومه كل اللي نجيب لكم فيها راهي اقل من سومه الجمله، راهي اقل من سومه الجمله. او السبادري هذاك هو يدير 170 180 جملة بوي، والله غير شريتو affaire، جيتو عند السيد عمي درنا له 130 وزوج ب 250، يبيعوا فيه الواحد ب 250 الف هنا في اي magasin في العلمه. السومه تاعو راهو 130 زوج، كاين من 39 ل 44 بابا العزيز، من 39 ل 44. هام les couleurs تاعو، les couleurs تاعو الكمية ما كانش كاينه، واحد كاينه même pas 100 قطعه، هذا ما كان، راه ما كاينش منه بزاف. جينا نشوفوا الدرابل كي العادة، غير الدرابل عندنا، غير الدرابل. ها تحطيم الاسعار يجيب غير الدرابل برك. ها المهم الزبائن راهم قانعين بالدرابل، ربي يحفظهم ان شاء الله، الله يقوي الخير، الله يقوي الخير، الله يرزق الجميع ان شاء الله، ربي يرزق الجميع، الله يرزق الجميع. la semelle البيضاء. والله نجي نشوف وحدي. اروح شوف من وين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ديروا فينا مزية برك، لعدتوا يعني كما نقولها عندنا معزة ولا محبة عندكم، كثروا لنا ال partage وكثروا لنا les commentaires برك، هذا ما كان. كثروا لنا les commentaires وال partage، ما نحتاج من عندكم والو. les commentaires وال partage و les j'aime ودعاوي ديال الخير، ودعاوي الخير. اروح اروح فرغوهم من البايض، ريقلوا لنا السبادري هذا. اروح سبادري affaire و bonne affaire، يلبس من 39 ل 44، 5 من 39 ل 44. السومه تاعو درنا له 130,000. دوك يعطيك بابا العزيز مدام هذاك 20,000 برك، اما 20 ما كانش منه، جات غير هكذا برك. هاي والله غير نص جاو غير الزغبه هذه برك، ها ما كانش من فا 60 حبه اللي كاينه هذه. ها 20,000 في زوب 20,000. هذا هما اللي كاينين سيريات برك، هذاك اللي كاين منه بزاف تاع زوج 25 هو اللي جات منه quantité تاع زوج 25، تاع زوج ب 25. ربي يعطيكم الخير، راهم بداو يطلعوا les commentaires، يطلعوا ال moral، سلعه قمة وربي يحفظك والله يعطيك الخير. هذو هما الهضرات الزينيه، ما نحوسوا على والو، كثروا لنا غير les commentaires ودعاوي الخير. الله يرزق الجميع ان شاء الله، الله يقوي الخير، الله يرزقنا لغاية النافع، ربي يرزق ان شاء الله كل محروم ذرية صالحه يا ربي. ربي يرزق جميع محروم من الذرية الصالحة، ربي يرزقه يا ربي العزيز. امين يا رب. voilà الفيستا الثاني ما كانش منها بزاف، اي كاينه les tailles madame، فيها les tailles هنا، هاي كاينه هنا. تا واحدة كبيرة بزاف هذه كاين فيها لك. هاي اللي كاينه اللي هي خلاص مدام، تلقاي فيها ال noir هذيك، تلقاي فيها ال noir. الكونغولي ثاني راهو affaire نساء وما كانش منه كمية بزاف، هاي ما كانش كاينه même pas واحد 100 قطعه ولا. السومه تاعو راهو affaire، درنا له 35,000. كونغولي تاع بنات ها باطل 35,000، جاب فيه كامل couleur فريدة. اروح عطية مس بدري منا، اروح فركت مع les pointures، اروح منا شوف لهم les pointures وليدي، اروح وليدي اروح. بابا العزيز راك في الجزائر، راك ديمقراطي، راك حر عمي العزيز، قيس في راحتك والبس في راحتك ودي وش يعجبك، واللي فيها خير يجيبها ربي ان شاء الله. بابا العزيز اللي فيها خير يجيبها ربي ان شاء الله. يا درا يا درا يا درا يا درا يا درا يا درا، بارك الله فيكم، ربي يحفظكم ان شاء الله، الله يعطيكم الخير. على بالي باللي عندي من ورايا الله يبارك جيش عظيم، عندي من ورايا الله يبارك جيش عظيم ما يخلينيش طول كي نقول لهم كومونتيو يكومونتيو. صباح الخير خويا ابو بكر، هذا هو كنت ندعي لك والله، كنت ندعي لك والله، قلت لهم ربي يرزق ان شاء الله جميع محروم ذرية صالحه يا ربي يا رب يا ربي العزيز. هاي وشني اروح وترك في الرجل والسلام. محمد الزول في اللون، صباح الخير بابا العزيز. صباح الخير خويا محمد، ما تخلعنيش يا محمد، اني مشومره محمد، اني مشومره، لازم تشري عليا اربعة ولا بابا 60 باك درنا هذيك affaire و bonne affaire. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصحة غداكم.